хочу лишь с тобой секунды до вечности и назад. Ведь хочу лишь с тобой в дальние дали с собой и назад. Вот она, любовь залетая самой заветная, ты единственная моя заветная, без тебя единственная жизнь. Без тебя травы клонятся, будто молятся, я склоняюсь пред тобой, будто молятся, я склоняюсь пред тобой. И не надо мне, и не надо мне, не надо мне судьбы другой. И не надо мне судьбы другой. مين اللي بيسرق الرسالة المبعوثة لأولغا؟ شوتاف خايف يخسر المصاري اللي لقاها وعم يحاول يخفي تورطه بعلاج آلتان. يورمالاي بيرفض الزواج من ليديا. وقف لو سمحت. استناني هون. يسعد أوقاتك. يا عيني، من إجا لعندي. شو بدك أولغا؟ لازم نحكي شوي. لازم نحكي؟ أنا وياكي عن شو لازم نحكي؟ أنا كنت. انتي شو عم اسمعك؟ ليكي لو سمحتي اسمعيني منيح بدون ما تقاطعيني. وليش كل هالخوف؟ أنا ما بضرب حدا. لأنه الكلام يلي عندي صعب عليكي تتقبلي. شو رأيك ريحك وبلش الكلام عنك؟ أنا بعرف ليش انتي عندي. نتقاسم فيودور، ما هيك؟ أكسانا، أنا بدي أعرف أنتي عن جد هلأ حامل؟ وأنتي كتير متضايقة؟ ما بيصير أحمل؟ عن جد أنا وحدة قليلة ذوق. يعني كيف هيك بحمل من زوجي؟ شو هالوقاحة اللي عندي؟ هاي جاوبتك، بس ما تضايقي حالك. يعني عن جد أنتي حامل؟ شيء بيخصني ومو من حقك تسألي عن ابني. جاي خصوصي لأعرف الحقيقة. بلكي فيودور عم يكذب علي. فيودور قال لك الشيء اللي أنا خبرته يا حبيبتي، وهذا الحكي أكيد ما بيخصك، وأنا حرة بحملي. ماني متمسكة بفيودور. ابني أنا بعرف ربيه وقوم بواجباته بدون ما أحتاج زلمة مثل حبيبك. لا لا، هيك ما بيصير. معناها أنا لازم أرفض فيودور. شو هالحكي هاد؟ أكسانا، أكيد لا.
شو أكيد لا. مبروك عليكي، أنا عم أتبرع لك فيه. خديه ونقلعي. أولغا، شو عم تعملي ببيتي؟ أولغا، صار شي؟ امشي بسرعة. واقف دقيقة. احكي لي شو صار. اسمع شو بدي اقول لك، بحياتك ما بقى تجي لعندي مرة تانية. طيب خبريني شو ما صار. بقى بدي اياك بحياتي، يلا امشي. مرحبا فيودور، كيفك؟ أهلين أهلين. أكسانا! أكسانا! أنت شو عملتي؟ شو حكيتي معها؟ ما رح تروحي على أي مكان. خلينا نحكي. شو صار؟ احكي. إذا عندك شي تحكيه عم اسمعك. ما بيصير نحكي مشاكلنا قدام. خليهم يعرفوا أحسن ما انجلط أنا. خليكي رايقة، منحل كل شي. حل كل شي لحالك، أنا ما بدي حل شي، رح أعيش عند أبي. خليني كمل فترة حملي برواق. بدك تبهدليني؟ تركي من ايدك. شو رح يحكوا علي بالضيعة إذا مرت الزعيم تركت البيت؟ خلي الزعيم يلاقي حل. إذا رح يكون زوج منيح ولا لا، القرار عندك مو عندي أنا. أكسانا! أكسانا! أكسانا استني. وليه؟ شو يلي عم يصير مع هالمسكينة؟ أكيم بوغوفيتش. خير، شو بدك؟ معلم أكيم، أنا جبت لك هالرسالة. من مين هي؟ خود شوفها. أوه، أولغا سيفلفينا سوتنك. يرجى التسليم باليد. ها، شو يعني؟ الرسالة مهمة كتير. وأنت شو عرفك؟ طول عمرك ما بتفهم. لك مقبولة منك أكيم بوغوفيتش، ما بعرف أقرأ. النسوان اللي بالفندق قالوا الرسالة مهمة وعم بيدوروا على طريقة آمنة ليوصلوا لها. وكيف وصلت لعند الست داريا؟ في عندها زبون غني بيجي دائما. الزلمة جاي من سيبيريا، غني كتير، وقال لها بتسلميها باليد. لنشوف. كومسيوكوف. كومسيوكوف. أنا بتذكر كان في هيك عيلة بالمدينة، بس من زمان كتير ما سمعت شي عن هالجماعة. كان في عندهم بنت حلوة كتير، وصارت مشكلة كبيرة بالعيلة كرمالها. أنت ما في شي بيتخبى عليك، أعطيني هالرسالة، لازم رجعها قبل ما يكتشفوا إني سرقتها. استنى، هاي الرسالة مهمة ورح نحتاجها بالفترة الجاية، المفروض تضلها معي. بس معلم، هلا الست داريا بتدور على الرسالة، إذا عرفت إني سرقتها رح تقلعني. شو صرت بتخاف منها؟ خلاص روح رجعها. يلا خود، بلا ما طلقتك وتقلعك من الشغل وتتشرد. إيه هيك أحسن. وهي الأكلة جهزت. انتبه حبيبي، الأكلة سخنة. يلا كل يا عمري، ألف صحة وهنا. شو هاد كل يوم بطاطا؟ ما في عندك لحمة؟ ما بتاكلوا لحمة؟ أكيد رح ناكل لحمة، بس لنخلص الصيام ويبلشوا المزارعين يذبحوا الغنم. تحمل هالكم يوم بلا لحمة. انت ما بتحب الخضرة، بس مضطرين. حياتكن كتير مملة، وما بتاكلوا شي بفترة الصيام، بتقضوها خضرة.
آلتان كان ياكل من تم ساكت. بس بالأخير هرب آلتان وما عاد رجع لعندك أبداً. آلتان مو ابني، وبعدين من حقه يعمل شو ما بده. أنا اليوم طالع على المدينة. لا، أنا بطلع بجيب أغراض للبيت وأنت خليك، بلكي إجا زبون بلا ما تروح. ما بصير يضل البيت فاضي بلا أصحابه. هلأ أنا صرت صاحب البيت؟ أكيد حبيبي، أنت إيدي اليمين وسندي. شغلكم كله بلا طعمة وما فيه مصاري. أنت هيك بتفكر، بالضيعة المصروف مو كبير كتير. كنتي مزبطة أمورك بدوني، ليش لا أتدخل هلأ؟ بلكي خربت لك شغلك. على الأقل نزل الأكياس، أنا لحالي ما بقدر، الأكياس تقال. بس العتالة مو شغلتي. هي شغلة الرجال، وأنت بتعرف إنه 3/4 زبايننا نسوان، لهيك بدهم حدا يساعدهم. صرت خاف على أنها يصير شي لظهرها، حرام لساتها صبية صغيرة ومو متعودة. طيب ماشي، خلص مثل ما بدك. طيب كمل أكلك. شكرا، شبعت ما عاد بدي. أسيب، لا تزعل أنا، حرام عليك. أنا كاشفتك وشايفتك كيف تطلع فيها، البنت كتير مؤدبة وبتخجل. هلأ أنا بدي طلع فيها؟ كل بنات الضيعة نوريات. شفت وحدة طالعة مستعجلة من عند أكسانا وراحت بالعرباية. مين هي البنت؟ مرت المرحوم نيكولاي. واسمها أولغا، كانت مرة محترمة. ضلت محترمة لحد ما توفى زوجها. يعني هي هلأ عم تلحق زلمة متزوج؟ يا عيب الشوم. لا تحكي بدون ما تفهمي القصة. شو بدي فيودور أفهم؟ هو السبب، لأنه بحبها من زمان وشكله حابب وشو يتزوجها. مشان مرته؟ ما بعرف، بس ما كان شايف حدا وكان رح يوطي يبوس رجلها وضل ساعة واقف عم يترجاها. هي مرة محترمة وما قبلتها على حالها وما رضيت تسمعه. قالت للسائق امشي بسرعة وطلعت بفيودور وبهدلته. ما بدها تخرب بيت أكسانا. تعرفوا يا بنات، أبوه هيك كان، مو طالع لحدا غريب. أكسانا محروق قلبي عليها. كل عيلة الزعيم غدارين وحياتهم كلها مشاكل. ايه مزبوط هالحكي. ها ليكا شوفوا ليكا. طايرة على الحصان هربانة. ولا بتقولي إنه كانت مرضانة، كانت رح تروح فيها. ايه خلص شو بدنا فيها، حاجة نحكي على العالم. ماشي. كل واحد يصطفل بحاله. يا ربي سامحنا يا ربي. سامحنا يا ربي. لك خرسي ما بدي اسمع صوتك لجوا. تركني بعد عني، بعد عني يا واطي. حدا يساعدني. بعد يا واطي، تركني. ألتان، عم اقول لك شو بدك اهدي، خلصنا. ألتان مو هون. لك خرسي وطي صوتك. لك خرسي يا حبيبي، خلص خرسي. لك خرسي وما عاد بدي اسمع صوتك. لك خرسي ما بدي اسمع صوتك. يا حقير يا واطي، بعد عنا وياه، بعد عنا يا كلب. مين انت يا حقير؟ انت يلي مين بتكوني؟ ما دخلك؟ وينه ألتان شو هلا؟ وينه؟ آلتان هرب وما بعرف لوين راح. كذاب. وليش لحتى كذب عليكي ها؟ ما بعرف، في ناس بيكذبوا لأنه هيك بيحبوا. مشكلتك إذا بتصدقي ولا ما بتصدقي، ما بدك تصدقي. هلا أمي بتخبرك. أنا ما رح أستنى حدا، وأنت لا تلحق بنت ما بدها إياك. عيب عليك تكون متحرش. هلا أنا متحرش؟ هي مساوية حالة شريفة علي وبتعرض حالها على هداك الانكشاري. شو قصدك بهالحكي؟ هاي الوقحة أنا شفتها طالعة من غرفة آلتان بنص الليل.
في حدا هون؟ فيودور. أهلين يور ملاي. أهلين فيك فيودور. شو مناسبة الشرب هلا؟ صاير معك شيء؟ عم احتفل بالحرية. طيب اللي مين مزعل زعيمنا؟ ومن مين تحررت؟ قررت انك تتخلى عن الزعامة؟ مرتي تركتني يور ملاي. شو عم تقول؟ أكسانا تركتك؟ احكي لي، انت شو عامل معها؟ شراب. كل من هيتفضل. شكرا. طيب انت شو عامل؟ كنت مع وحدة بحبها كتير. ما فهمت عليك. حبيتها لدرجة كبيرة. حاربت حالي كرمال كون جنبها، عم تفهم علي، بس بالآخر أنا فشلت. ومين هي المرأة؟ وليش لا تفشل؟ ما باب الدياني، ودعتني وراحت خلاص. وأكسانا؟ وين أكسانا؟ كمان تركتك؟ قال بدها تروح على بيت أبوها، فجأة قررت تمشي. بس يا فيودور، العساكر هلأ طلعوا بلا زعيم على الحراسة. لك دخيلك آخر همي. هذا الحكي ما بيصير أبداً. نحن عنا واجبات يا أخي، وما بيصير نترك ضيعتنا. صح؟ لا تركض وراها لماريسا. هي صح أختي وبحبها أكتر من حالي، بس ما أنا سهلة. هالبنت مثل الحية. تعرف شو عم يخطر لي؟ بدي جيبها لأنا من المطحنة، ما بدي إياها تضل هنيك. هذا الصح. وقف لي عند هذا البيت. خليك واقف عندك. وأخيراً أجيت. سيد بيدرو، شو فاجأتك؟ ما توقعت تجي. أولغا، بعرف إنك متفاجئة هلأ. رح أشرح لك كل شي. بعد إذنك إذا فينا نقعد ونحكي شوي. أي طبعاً، تفضل. شكراً إليك. بعد إذنك أنا بدي خلي هي هون شوي، هي كتير تقيلة وتعبتني. ماشي، ولا يهمك. خبرني شو سبب هالزيارة؟ ما كنت حابب أزعجك بصراحة، بس مضطر لأنه في شخص مشترك بيني وبينك. شكلك ما فهمتي عن مين عم أحكي. لا طبعاً ما فهمت.
قصدي السفير التركي مصطفى بيك. هو هلأ صار بيعرف إنه بيناتنا معرفة قديمة. أنا بعتذر، بالصدفة حكيت إني بعرفك. هو فرح كتير وطلب مني نفذ له طلب، وأنا ما بحب قله لأ على شي. شو الطلب؟ اشتغل مرسال، آخذ وجيب أغراض من عندك. مو شايفة الهدية اللي بعتلك إياها؟ لا عن جد برافو. امبارح بالليل وصلت سفينة جاية من تركيا وبعتلك هدول الأغراض. هاي الفواكه من تركيا وبتمنى تعجبك. ايه كتير حلو، بيطلعوا لوحة مرتبة. يعني حضرتك رجعتي تمارسي الرسم؟ مصطفى بيك محترم كتير، وصل له اني رح اكتب له اتشكره على الفواكه هدول اللي بعتهم. بتوقع ما في داعي إله له أي شيء. تفضلي لو سمحتي. شو هاد؟ دعوة على القصر اليوم المساء، رح يكون بانتظارك، بس طلب مني أعرف إذا رح تجي. شو؟ قبلتي الدعوة؟ ايه طبعا. بتسمحي لي امشي؟ ايه تفضل. بالإذن. معقول أنا أكون غلطان؟ انتي بقيانة؟ ايه بقيانة. فكرت بدي ودعك واتمنى لك السعادة. ليش بدي سافر إذا سعادتي بهالمكان؟ أنا خلص تعذبت كتير، ما بحق لي كون سعيدة بحياتي؟ لا طبعا انتي اللي بحق لك، هاي حياتك وانتي يلي بتقرري، وأنا كتير مبسوطة انك رح تضلي هون، ما كنت بعرف شو رح أعمل بدونك. كل شي رح يكون منيح. رح روح على القصر المساء وأعرف الأخبار من مصطفى، وإذا عرفت شي مهم يمكن يساعدني أحميكي. لوين يا خانوم؟ خبر قبل ميد إنه ماريسا بدها تشوفه. بخصوص شو؟ شغلة بيني وبينه. نعم. اجيتك ضيفة يا بيك. أنا كتير مبسوط بشوفتك يا خانوم. وأنا عكسك، بدي نحكي شوي. جيب الشاي والحلو. تفضلي يا خانوم ارتاحي. بقدر أعرف شو الموضوع؟ صار عندي فضول. بصراحة أنا حابة أخدمكم خدمة. بفهم إنك حابة تعملي شي لجولي خان بيك؟ هو الخدمة لإلك. سمعت عن اهتمامك بصبية حلوة وهي عايشة بيناتنا. هو في كتير صبايا بيعجبوني وبيلفتوا نظري. بتذكر لما كنتوا بدكم تقتلوا آلتان هديك المرة؟ اجت بنت ودافعت عنه. مزبوط، بتذكرها منيح. بنت كتير جريئة. ما عنا بنات بهي القوة، نحنا بناتنا متعودين على الطاعة،
ما بيعرفوا شيء أكتر من كلمة حاضر. بدك إياها تكون إلك؟ يا ريت، بس ما بدي أتصرف شيء يضرنا ومو قانوني. بالنهاية نحن موجودين بدولة مو دولتنا، والأفضل إنه نتبع قوانينها. أنا ما عم بعرض عليك شيء مو قانوني، بس بعطيك طريقة لتجيبها لعندك بدون مشاكل بنوب. وشو الطريقة؟ هاتي لنشوف، بركي بتزبط. أنا هلأ بالمطحنة، فيك تقلها إنه آلتان بده إياها وهي بتلحق وين ما بده يروح. حلوة كتير هالفكرة. أنتي مو بس حلوة، لا وذكية ماريسا. وشو الخدمة بالمقابل؟ وصل له لقولي خان إني بدي شوفه. أكيد بوصل له. ما بصير تروحي بلا ضيافة مو حلوة بحقنا. أنا ما بتهمني عاداتكن. معقول لهلأ ما حفظت شخصيتي؟ وصلوها للخانو. آلتان؟ آلتان وينك؟ آلتان أنت عم تمزح معي شي؟ شو صاير معه؟ مين؟ هاد أنا رومان. زليخة خانم، ليش صوتك قلقان؟ ليكون شافك حدا من عنا. لا لحد هلأ لا. طيب فهميني، الأمور كلها تمام ولا بدك شي مساعدة؟ كله تمام. خلص اطمن، إذا صار معي شي بخبرك فورا. يعني لا تفكريني عديم الفايدة، أنا كرمالك مستعد أعمل أي شي. إذا بدك أنا بضل واقف على بابك مثل الساعة. أنت عن جد شخص لطيف كتير ومحترم، بس هلأ ما في شي، فيك تمشي. بس مع هيك أنا رح ضل أحرسك. شكراً إلك. ليديا أنت قررت شوف الرسالة، بلكي فيها شي خطير ومهم. المفروض إني ابعت لها الرسالة بسرعة لأولغا. اتركيها أنا بوصلها. كيفك أنت اليوم؟ كيفني؟ مثل الولد اللي كان ناطر يوصلوا تياب العيد بس وصلوه محروقين. شو هالحكي اللي عم تحكيه؟ حلمي احترق وخلص أنا ما عاد في عندي أمل. لا تقولي هالحكي، لسه في أمل يا حبيبتي. خسارتي ما حدا بيعوضها. ليديا نحن ما رح نستسلم يا روحي. بوعدك إنك رح تتزوجي واحد أحسن منه، بس بدي إياكي تهدي وترتاحي. صدقيني يا أمي الغلط كله مني، مو مشكلة، خلص رح ضل لحالي. نحن مع بعض ليديا، منرجع بنروح لعند المحترم، بس بتعرفي هلأ مو وقتها. خلينا نلتهي هالفترة مع بعض. اليوم جابوا لنا دعوات حلوة كتير، في حفلة بالقصر التركي الليلة. روح أحضر حفلة؟ حبيبي تركني لحالي وما رح أتزوج وبدي أحضر حفلة. ليديا كوني قوية يا بنتي. انت يا روحي من عائلة محترمة وغنية، مانك بنت من عائلة عادية وبسيطة.
خلص بكفي بقى زعل وحزن يا روحي. تحمل القدر لفترة واقبليه، الوضع ما رح يستمر هيك. شو ما صار ما لازم تنكسري. خدي هدول. السلام عليكم. أنت اجيت وراي؟ لا أصيب، جاي لأنه بدي أنا. مشغولة هلأ، عندها شوية شغل. ناديلها طيب، ناديلها بسرعة. هالروس بيخلوا المرأة تحمل الأكياس. شو ما عاد في رجال؟ امشي بده إياكي. أهلا وسهلا، تفضل. لك أهلين فيك يا حلوة. جاي لأحكي معك بموضوع. اللي بعتني لهون آلتان هو كتير حابب يشوفك. شو لتكوني ما بدك تشوفيه؟ أكيد بدي أشوفه. قلي وينه هو؟ هو ناطرك على السفينة، ما بيقدر يجي، والسفينة اليوم بدها تروح على تركيا. عن جد اليوم؟ طيب أنا بلحق أروح شوفه؟ يعني ممكن إذا طلعنا هلأ ممكن نلحق. يلا بنمشي، أنا جاهزة فورا. قديش بدك وقت لتجهزي حالك؟ أنا دقيقتين وبجهز. يلا. أنت لوين بدك تاخدها؟ هذا مو شغلك أوسيب. تركبي حالها، هي لإلي. غلطان، هي مو إلك. كنت أخدتها لو نفذت طلبات المعلم. لا تاخدها مني، الله يوفقك. روح، بس تقتل آلتان تاخدها هدية من عيوني. يلا أنا جاهزة. شو سريعة. بس بدي أسألك، آلتان من وين جاب مصاري ليطلع على السفينة؟ لك أنا ساعدته بالدفع، زعلت عليه لأنه كانوا يا بدهم يقتلوه يا بدهم يحاكموه، ورح ساعدك مشان تلحقيه. شو تحمستي؟ أنا رح حطك معه بمكان واحد، بس انتي خليكي عم تضحكي. ليديا، جهزت لك هذا الفستان. ما رح روح لمكان. ليديا، اتفقنا على الروحة، شبكي. ليش بدي روح على هالحفلة؟ ما فهمت. مشان الكل يستلمني ويحكوا علي من ورا ظهري؟ ما في داعي تردي على الناس. شوفي، نحن هلأ بوضع لازم نستغل هي الحفلات لحتى نظهر ويعرفوا مين نحن. بعدين الأتراك كتير بيهتموا بضيوفهم. ما بدي روح لمحل أبداً. ليديا، خلينا نروح نسمع شوية موسيقى، يعني هيك بتغيري جو وبتطلعي من هالوضع. إذا بدك روحي لحالك ماما. ما بقدر أتركك بهي الحالة، وضعك مو عاجبني. ما فيني مثل يا ماما. ممكن أعمل حالي مبسوطة بس ما فيني مثل عليهم لوقت طويل. بعدين شفتي بعينك كيف هاد أبلميد بيطلع فيني وكأني عاجبته وبده يتزوجني. ليديا، طبيعي يصير هيك، انت حلوة ومثقفة وصبية متربية وبنت عيلة معروفة، هو أكيد يعني معجب فيكي. بجوز يتقدم لي كمان، ما هيك؟ ليديا، هو أكيد ما بيقدر يتزوجك، مع أنه بالقانون التركي
مسموح للرجال يتجوز أكثر من مرة، بس هذا الشي عنا مرفوض وما منقبله، وإنك تكوني مجرد عشيقة فمستحيل يصير هالشي. بترجاكي يا بنتي لا توجعي قلبي وتعذبيني، انسي هاد العسكري التافه، 100 واحد بيتمناكي. مو بإيدي، نحن تقاتلنا بالأخير. شو بدي أعمل قليلي؟ نحن لو شو ما ساوينا ما رح يسامحنا على الغلطة. منيح يلي ما حكينا للناس عن العرس. شو عملت لحتى ربنا هيك عم يعاقبني؟ حتى غلطتي كانت صغيرة وبريئة ولأني بحب. شو هالعقاب؟ خلص بقى ليديا، بكفي حزن. أنا أمك ومليت منك. بدك تعملي اللي عم قلك عليه. قومي البسي لنروح، عم بستناكي. أوسيب، قوم ساعدني بتنزيل الأغراض. ايش هو هالعيشة هي؟ الواحد ما بيتهنى بهذا البيت حتى بكاسة الشاي. ماشي خلص لا تعصب. تعرف أنا شو ما بطلب منها بتساعدني بدون ما تجن علي. حبيبتي هالبنت. جبت لها معي أكلة طيبة من المدينة. أنوشكا، أنا أمي ريحي حالك، قد ما ناديتي لها ما رح ترد عليكي. وليش بقى؟ لأنه ما أنا هون، هي راحت. كيف راحت؟ ما في مكان تروح عليه؟ واضح إنه لاقت مكان. لا تكون أنت يلي قلعتها. جاوب، قلت لها روحي؟ لا أمي، أنا ما قربت على حبيبة قلبك، هي راحت لعند حبيبة قلتها. هالحكي مو صح، زعلت البنت وهلا عم بتكذب على لسانها. شو أعمل فيك أوسيب؟ ما كان لازم روح على المدينة واتركها، حسيت إنه رح يصير شي مو منيح. يلا جاوبني، أنت شو عملت بالبنت؟ ما عملت لها أي شي، ليش ما عم تصدقيني؟ على أساس أنا رح أموت عليها لهالشرشوحة. 100 بنت بتتمناني، شو هالمجنونة هي؟ ماما ضيق كتير وخنقني. مو مشكلة، جاية على قياسك تماماً. عن جد صاير عودك فرنسي. هذا هو الجسم المثالي بهالأيام. الجمال بده تضحية، بس أنا ما عندي حد أضحي كرماله. ليديا، ما بتعرفي القدر شو مخبيلك. طيب لا تنسي الرسالة تبع الست أولغا، أكيد مهمة ولازم تقراها. ليديا، ما بنعرف إذا رح تكون موجودة بالحفلة. أنا بشوف هاي الحفلات ما لها مناسبة لنوصل فيها رسائل للعالم. طالعة بتجنني. مو معقولة شو حلوة. شكراً إلك. شكراً إلك. ما بتتخيلوا سعادتي بشوفتكم. مساء الخير. مساء الخير سيد أبلميد. شكراً لحضوركم الرائع. خذوا راحتكم واشربوا وجربوا كل أنواع الحلو. شكراً إلك، ما تخاف علينا. شكراً. ست أولغا، مبسوطين كتير بشوفتك. ست أولغا،
انبسطت كتير بشوفتك. أنا كمان كتير مبسوطة بشوفتكم. عيشوا، كيف الوضع؟ الجو لطيف وكتير حلو. اجت أخيراً. بالإذن. بتعرفوا شي؟ الحفلات هون كتير راقية. هن أهلا وسهلا. إيه صح ماما. شكراً أهلاً. على حضوركم. مساء الخير أولغا سافيليفنا. أنا بتشكرك لأنك قبلتي الدعوة. أنا هلأ كتير مبسوط لأنك شرفتي حفلتي. شكراً كتير لك على سلة الفواكه، كتير طيبين. مصطفى، أنا بدي أطلب منك طلب صغير. أنت طلباتك أوامر وأنا بنفذها فوراً. احكي عم بسمعك. من بعد إذنك بتقدر ما بقى تبعت لي السيد بيترو؟ تعرفي أنا فكرت إذا وصلتك الدعوة من صديق روسي رح تكوني مبسوطة؟ ما توقعت بيزعجك. هو ما شخص مقرب ولا صديق بصراحة، يعني في شي بقول لك إياه بغير وقت. بس انتبه، لأنه هو شخص غدار. هيك القصة لكان. ما كنت بعرف بهالحكي. بعتذر على اللي عملته، وأكيد رح آخذ بكلامك. من هاللحظة رح حطه تحت المراقبة المستمرة. بس للأسف هلأ ما في أعمل شي لأرجع من تركيا. عندي سفرة صغيرة ومهمة بالنسبة لإلي. أول ما أرجع بوعدك أني أتصرف مع هذا الزلمة. أولغا سافيليفنا. نعم. جاوبيني من بعد إذنك. أنت بتحبي المخاطرة؟ بقصد أنك تجربي مغامرة مجنونة شوي وبدون قيود. أنا بتمنى منك تسافري على تركيا. أنا؟ عم تمزح معي؟ أبداً. رح تكوني هنيك معززة مكرمة. وقت اللي بكون مشغول عنك رح يكون في خدم تحت إيديكي بيهتموا بكل تفاصيلك. وبوعدك إنه ما حدا رح يزعجك، وأنا رح كون دايماً تحت خدمتك ونفذ لك كل طلباتك. بلد كتير ظريفة ومليانة أسرار وألغاز، وكلها ناطرتك تغامري وتجربي تكتشفيها وتتعرفي عليها، لأنه هالعيون لازم يضلوا ضحكانين. يعني حلو الجنون أحياناً. هاي المغامرة بتستاهل تضحية منك. بتعرف، طريقتك بالحكي بتخليني أتحمس كتير للمغامرة.